السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الحادي عشر يعني من موقع اي كوميرس بي اش بي و ماي اس كيو ال. في الجزء السابق قلنا يعني قلنا كنافيشيو يعني لي برودوي اللي عندنا يعني في واحد الكاتيجوري، فمازال من بعد ملي غنشوفو الكوتي ديال الادمين غادي يعني غادي نزيدو دي برودوي في كاع لي كاتيجوري. فملي كيكون شي كاتيجوري اللي مفيهاش حتى شي برودوي فكيافيشي لي اوكان برودوي تروفي. فدابا شنو غادي نديرو؟ غادي نشوفو نديرو بعدا السيستم ديال لوطونتيفيكاسيون يعني اللوجين، واللي غادي يكون هو يعني سيستم بسيط. فأول حاجة غادي نديروها يعني غادي نديرو بعدا دابا الانسكريبسيون في يعني في الجزء القديم نديرو اللوجين. يعني خصني أول حاجة نديرها يعني نريكيبيري لي شون لي فالور لي غادي يدخل لي. فكنظن بأن هاد التصويرة يعني بلاش كنظن معرفتش، فأنا بغيت نديرها يعني غير باش نوريك كيفاش دير الأبلود للفيشي، ولا خليها غادي نخليها حتى من بعدو. غادي نزيد يعني مني يكون عندي اليوتيليزاتور نقدرو نزيدو البروفيل ديالو ولا شي حاجة، ممكن أنه يبدل ليماج. فدابا غادي نحيدها، ومن بعد ملي غنزيد البروفيل ديال اليوتيليزاتور مثلا نشوف داكشي اللي عندو في البانيي ولا هادي، ولا مثلا نشوف البروفيل ديالو فنزيدو كيفاش انه يعني يزيد ايماج ولا يموديفي ايماج. فغادي نجي فين عندي هنايا فين عندي في الريجستر هنايا، حيدو هاد لو شون هذا حيت بلي ما عندو حتى معنى في الانسكريبسيون. نقدرو نديرها في البروفيل، ملي ليوتيليزاتور يشوف البروفيل ديالو فإلا بغا يزيد لي غادي تكون واحد ليماج لي هي بار ديفو كتافيشا بار ديفو، ومن بعد ليوتيليزاتور يعني عندو لوبسيون ديال انه يبدل داك ليماج الا بغا يبدلها. فتما غادي نشوفو كيفاش نديرو يعني نديرو منها يعني الموديفيكاسيون ديال لي زانفورماسيون ديال ليوتيليزاتور او ميم طون يعني ناخرو نشوفو كيفاش نديرو الابلود لي فيشي. فإلا جينا هنا لليوزرز حتى يعني الفوطو مزيدهاش، فمعرفتش انا كيفاش درت داك الفوطو خليتها تما، يعني حتى في لاباز دو دوني مكيناش مفهمتش. ربما ما عقلت والله ما عقلت، كنت واقيلا كنخدم بالزرباف وكنسى ما كنفيريفيش. فدابا قلنا غادي نديرو لانسكريبسيون، فغادي نجي هنا لاباج ديالي. فديجا راني داير يعني الكونيكسيون مع لاباز دو دوني. فأول حاجة غادي نديروها غادي نريكيبيريو يعني داك لي فالور اللي جاونا يعني من لي شون ديالنا اللي هما النون البرينون والايميل وشنو اخر تما والمود باس، هاد كاتر شون. فديجا يعني الا كنتي تباتي معنا داك الدورة ديال ماي اس كيو ال المبتدئين فديجا درنا هادشي. فعندي هنايا كل شون عندو نيم ديالو، بالنيم غادي نريكيبيريه. عندي هنايا هاد البوطون غادي نعطيها النيم اللي هو سابميت باش مني يعني نريكيبيريها يعني في الكود. فمني كليكي ليوتيليزاتور على سابميت غادي يعني نريكيبيري هاد لي فالور هادو ونزيدهم في لاباز دو دوني. فكنتيستي اف از سيت يعني الا كليكنا ليوتيليزاتور على البوطون سابميت كنقول اف از سيت بوست اللي هو هذا، نقول سابميت يعني الا كليكيت على فاليدي على البوطون فاليدي اللي هو هذا. فإلا بغيتي نجربوها غادي نديرو ايكو سابميتد يعني راه كليكنا على الفورم. فغادي نجي لهنايا نأكتواليزي undefined function is هنايا is set.
ماشي إز تغلط تمايا. إلا جدونا دابا درنا أكتواليزي، إلا كليكينا على فاليدي، فين هي مكيناش قاع هنايا، معرفين مشات هاد سبميتد، متأفيشاتش قاع هنايا. إلا كليكينا على فاليدي مكيناش، يعني كاين شي حاجة ماشي هي ديك في السيت بوست سبميت إيكو سبميتد. هنايا نيم سبميت ميثود بوست ريجستر بوان بي اش بي، نفس الفيشي سميتو ريجستر بوان بي اش بي. هنايا نيم سبميت تيب سبميت، علاش معطاتش في السيت بوست سبميت إيكو سبميتد؟ ربما كاين شي إشكال، ربما كاين معرفتش واش. نشوفو يعني في السورس كود واش يعني مأفيشي ولا مأفيشيش. هنا كاتيجوري، هنايا فين هادي الفورمولير، فهنا مكاين والو، كاين والو يعني قاع مكدوش الفورم. شوف إذا درنا هنايا نو إيكالا نريكيبيري يعني لو شون نو، فغنخدم بداك الفونكسيون لي ديجا ديفينينا في كونفيك. شوف هادا شنو عندي هنايا في يوزر نيم ايميل باسورد، فغادي يعني غادي نريكيبيري النو البرينو يعني في بجوج بيهم، حيت غادي حيت عندنا تما غي يوزر نيم في لاباز دو دوني، فغادي نديرو لانسيرسيون لي لهم بجوج بيهم، يعني النو مع البرينو. فغادي ندير هنايا نو وغادي ندير معاه الكونكاتيناسيون، غادي نزيد واحد لسباس بينو وبين يعني البرينو هنايا. غادي نجي وغادي ندير بوست، هنايا بوست، وغادي ندير برينو هنايا. فيا جينا هنايا نشوفو دابا إلا درنا إيكو نو. فبالنسبة يعني لا جيستيون ديال لي شون، فغادي نخليها لك أنك نتا ديرها، يعني تستيستي إلا كان شي شون فيد. فيعني إلا لوتيليزاتور كليكاو لي شون فيد غتافيشي ميساج ديرور. فإلا مكنتيش كتعرف شوف الدورة ديال ماي اس كيو ال، و يعني الدورة المبتدئين لماي اس كيو ال، فتما كاين كيفاش يعني تافيشي يعني الميساج ديرور ملي يكون شي شون لي هو فيد. فمبان لي هنايا تا شي حاجة، مكاين والو هنا، مافيشي والو، معرفتش علاش هنايا is post submit مفهمتش. فديجا راه عطيناها يعني submit فورم، يعني سميناها submit، يعني خصو يخدم. علاش مخدمش الله أعلم. register point php méthode post classe mt4. فهمتش. post هنايا نو برينو ايميل باس، هنايا فورم باتن بوطون. تيب سبميت، نيم سبميت. ايوا هدا العجب، معرفتش انا علاش مخدمش هنايا، واش راني غامض ياك ما غلطتش انا في كوميرس. فدخل الشك كاع، جاب لي الله بحال اللي غلطت فشي حاجة. شوف حنا ما نديروش كاع هاد ايكو هادي، غادي نديرو لها داي كاع، يعني باش كاع بلا ما يافيشي باش يوقف هنايا كاع ما يافيش الفورم. شوف الا جيت دابا اكتواليزيت، دخلنا نو فاليدي، فما كيدير لا داي لا دا داي، يعني شي اشكال كاين. if is set
post تيري submit ايوا الفونكسيون هي هادي. يعجب. شوف إلا حيدنا هاد set submit نعرفو غير واش راحنا خدامين هنا ولا خدامين فشي جهة أخرى. شوف هنايا حنا نأكتواليزيوه undefined index no undefined index prénom. فنديرو if set تيري post حتى البيست قال post non. غادي نافيشي نشوفو دابا إلا جينا لهنايا ونرجسترينا درنا هنايا اكتواليزي فهو عطيني هنايا. دابا إلا جينا درنا هكذا صيفطنا الفورم فهو افيشالنا بكدا كداش. معرفتش المشكل فين كاين. واش كاين سبميت فهمتش انا ديجا راه النيم ديالها سبميت. كاين شي مشكل يعني في البوطون. حتى هاد البيسي هذا كيركب السكر تقيل ما كيبغيش set post submit submit مشكلة. نشوفو نعطيوها شي سمية أخرى حنا قاع من غير هاد submit نسميوها send ولا شي حاجة بحال هاكا. قلتلو هنا قاع هاد submit ديرو هنايا send. فين جيت دابا اكتواليزيت هنايا درت هكذا كليكيت فهو خدام ريكيبيراها. شي مشكل في داك سابميت ولا معرفتش. المهم anyway المهم هو خدام فقلتلك يعني غادي تيستي على لي شون واش فيد او لا باش ما تصيفطش لي دوني عندك لاباز دو دوني يعني لي دوني يكونو فيد. فغنريكيبيريو الايميل في لما كنتي جا ما عرفتيش شوف الدورة ديال ماي بي اش بي ولا ماي اس كيو ال المبتدئين تلقى تما راني درت يعني التست يعني تستات على لي شون فيد. هنايا شنو عندنا المود باس. فالمود باس غادي نكريبتوه يعني ما غاديش نصيفطوه كيما دخلو مثلا دخلنا 1 2 3 4 فاحنا ما غاديش نونجستريو عندنا في الباز دو دوني 1 2 3 4 وانما غادي نونجستريو يعني المود باس كريبتي. يعني باش نكريبتي المود باس غادي نخدم بواحد الفونكسيون اللي هي سي اش ا ان اللي هي هادي كتروتورني لي يعني واحد الهاش يعني تكريبتيني المود باس. فغادي نجيو غادي نعطيها يعني المود باس اللي هو هذا اللي هو يعني شنو السمية ديال هذا سميتو باس اللي هو باس هكذا. ومن بعد غادي نديرو لانسيرسيون يعني دابا ملي ريكيبيريناهم غادي نديرو لا روكيت ديالنا اللي هي insert into users وكنعطيه الفاليوز اللي هما لي فالور. فين نحيد هادشي من هنا كاع باش لاباج تكبر values. وبالنسبة للإدي حيت الإدي كيكون اوتو انكريمنت يعني كيتزاد اوتوماتيكمون كنخليه فيد وغادي نعطيه يعني نو
اللي هو لو نون. نجي لهنا نديرو ما بين هاد ما بين السينجل كوتس هنايا، وهنايا غادي نعطيه ايميل اللي هو هاد الايميل هذا، وهنايا غادي نعطيه الباسورد، باسورد ولا مود باس اللي بغيتي سميه، باسورد اللي هو كريبتي. فمن بعد ملي غنزيدو في لاباز دوني فغنشوفوه مكريبتي. شوفو فين وصلنا. فدابا شنو غادي ندير؟ غادي نتيستي لا كويري فونكسيون كويري غنعطيها اس كيو ال. الى الروكات اكزيكوتات غادي نافيشيو ميساج، ما تاكزيكوتاتش غادي نافيشيو ميساج اخر. الى هي تاكزيكوتات فغادي نجي لهنايا، هنايا غادي نهز داك الميساج، حيت في داخل بي اش بي ما غاديش يخدم لنا الاميت، فهو اللي درنا هنايا هاد اوكان برودكت تروفي. فغادي نزيدو هنايا، فغنجي لهنا كما قلنا الى الفونكسيون اكزيكوتات يعني راه لوتيليزاتور تزاد، غادي نحيدو داك الاو. فغادي نفتحو هاد الديف هادي، نديرو ديف اليرت، اليرت ساكسيس كتافيشي ميساج يعني خضر. وهنايا غادي نسميو يعني نديرو الميساج لوتيليزاتور اللي هو كونت كريي، يعني الكونت تكريا. وهنايا غادي نجي غادي ندير بوين فيرغول، غادي نجي لهنايا الا كانت شي ايرور غادي نافيشيو دينجر. فهادو كلهم داك كلاس بوتستراب. دينجر غادي نقول بان كاينه شي ايرور، غنجي غندير ايرور veuillez réessayer. فدابا كما قلنا يعني باش ما تزيدش لي دوني يعني عندك في لاباز دو دوني، باش ما تزيدش لي شون اللي هما فيد، فخصك تيستي على الاخر على لي شون. فقلنا زيد لو تيست بان لي شون راهم يعني ما تاشي شون ما خاوي، فهمتيني. فشنو درنا هنايا؟ قلنا كنريكيبيريو يعني النون والايميل، النون البرينون جمعناهم يعني في نون، من بعد كنكريبتي المود باس، من بعد كنيكزيكوتي الروكات ديال لانسيرسيون، كنافيشي ميساج الا نجحت اولا ميساج ديال ليرور. إلا جينا دابا غادي نديرو الصمادي مود باس صمادي وفاليديت، فهو كونت كريي. إلا جيت لليوزرز دابا ودرت باركورير فهو إد واحد الصمادي يعني النون البرينون ايميل وها المود باس كريبتي. فالمود باس كريبتي هو هذا يعني كيت اونجسترا سو فورم ديال اش 64. فهذا هو يعني كيفاش كنكريبتيو المود باس. فغادي نتوقفو هنايا. شنو شفنا في هذا الجزء هذا؟ شفنا كيفاش درنا يعني درنا لانسيرسيون في لاباز دو دوني و افيشينا يعني ميساج ديال بان لاجو تزاد. في الجزء الجاي غادي نشوفو كيفاش نديرو الكونيكسيون. فما تنساش دائما جيم بارطاجي وتابونا عندنا في لاشين، ونشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.